السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نشوف واحد لا ميثود جديدة هي الفيفو first in first out أو premier entrée premier sortie. يعني ستوك الأول اللي يدخل عندنا هو الأول خصو يخرج. اللي كان عندنا واحد ستوك الأول دخل في واحد لاطات ان، وستوك الثاني دخل في لاطات واحد ان بلس ان، وستوك الثالث دخل في واحد لاطات ديال ان بلس 3. دونك السورتي غادي نخرجو توجور هو البرومي اللي دخل عندنا في لاطات الاولى، ما نخرجوش اللي جا في لاطات الثانيه والثالثه، اللي جانا في لاطات الاولى. يعني فيرست ان اللي دخل الاول هو الاول خصو يخرج. عندنا واحد المثال هنا باش نفهموا هاد لا ميثود اللي تدخل في لي موديل ديال جيستيون دو ستوك، في الموديل ديال لا كونطابيليتي اناليتيك، وفي الموديل ديال لا جيستيون دو برودكسيون اي دابروفيزيونمون. نبدا واحد المثال هنا. عندنا لا سوسيتي Arimex a réalisé les opérations suivantes au cours du mois de juin 2013. عندنا لو 1.6، عندنا ستوك انيسيال اللي فيه 3000 ارتيكل ا 105 درهم لا، يعني 3000 الارتيكل، كل الارتيكل تيساوي لينا 105. في لو 4.6 عندنا واحد بون سورتي، يعني خرجنا شحال خرجنا 1700 ارتيكل. شحال كان عندنا في الستوك انيسيال كان عندنا 3000، دابا خرجنا 1700. في 12/6 عندنا واحد بون دونطري، دخلنا شرينا دخلنا ستوك واحد شحال، دخلنا واحد 5000 ارتيكل بشحال الثمن؟ ب 108 الارتيكل واحد. 17/6 عندنا واحد بون دو سورتي، خرجنا عاوتاني شحال خرجنا 2000 ارتيكل. في 20/6 عاوتاني خرجنا واحد 1500 ارتيكل. وفي 26/6 بون دونطري دخلنا ولا شرينا واحد 3000 ارتيكل بشحال الثمن ديالهم؟ 112 الوحده الارتيكل. هاد لا ميثود الفيفو راه بحالها تقريبا الطابلو ديالها بحال الكميب، شاك اونطري ولا فان بيريود. توجور تنديرو لا دات تاع لي زوبيراسيون، ليبيلي لونطري تنقسمو على ثلاثة: كونتيتي بري يونيتير المونطون، كذلك سورتي كونتيتي بري يونيتير المونطون، و ستوك كونتيتي بري يونيتير المونطون. دونك لوبيراسيون الاولى عندنا ستوك انيسيال تاع 3000 ارتيكل بشحال الثمن ديالو؟ 105. هذا هو ستوك انيسيال في لونطري. عندنا تنكتبوها في لونطري وتكتبوها بحالها في ستوك، نلقى ستوك انيسيال. في 4/6 اش عندنا البون سورتي، شحال خرجنا؟ 1700. البخي اللي عندنا في ستوك يونيتير هو 105 105. دونك هو اللي غادي نخرجوا بك 1700. دونك 1700 نضربوها في 105 تعطينا 178500. دونك عندنا 3000 كونتيتي نقصوا منها 1700، بقى عندنا 1300 اللي بقات عندنا في الستوك. بشحال الثمن ديال اللي بقى في الستوك؟ هو 105. يعني تنديروا 1300 تنضربوها في 105 تعطينا 136500. حتى هنا الامور غاديه مزيان. يعني كان عندنا 3000 كونتيتي، حيت نقصنا منها 1700 بقات لنا 1300. البري هو اللي كاين في ستوك واللي خرجنا به عادي. دابا مي عندنا بون دونطري. بون دونطري عندنا في 12/6 شحال شرينا واحد 5000 ارتيكل بالثمن ديال 108. دونك غنديرو في لونطري 5000 ونضربوها في 108 تعطينا 540000. لا، تعطينا 540000. دونك اش ولا عندنا في الستوك؟ بقى عندنا 1300 الاولى بالثمن ديال 105 دراهم، وزدنا عليها واحد 5000 واحد الارتيكل باش الثمن ديالو 108. ما نخلطوهمش، كل واحد بوحدو. 1300 بالثمن ديال 105 اللي بقى لينا في ستوك، تنزيدو عليها 5000 بالثمن ديال 108. هادشي تولي عندنا في ستوك كل كونتيتي بوحدها. عندنا في 17/6 عندنا بون سورتي. شحال خرجنا 2000. الا لاحظتوا 2000 شنو هي لا ميثود اللي تنقراو دابا؟ هي الفيفو فيرست ان فيرست اوت، يعني اللي الاول يدخل هو الاول اللي يخرج. 2000 من نجيبوها؟ عندنا حنا ستوك الاول فيه 1300، دونك غنديرو 1300 ونقص منها 2000. هذا الاول خصو يخرج، هو الاول خصو يخرج.
بالثمن ديال 105. هاهي 1300 في 105 شحال بقات لنا على 2000؟ بقات لنا 700. مي غادي ناخدوها من ستوك اللي ديال 5000، لي زارتيكل ديال 5000. دونك 700 ونقصوها من 5000 تبقى 4300. دونك هاد 700 باش تخرج ب 108. لقى ستوك الثاني داخل ب 108 ديال 5000 داخل ب 108. الستوك الاول داخل بقى عندنا ب 1300 ب 105، وستوك الثاني 5000 ب 108. دونك عندنا 2000 هنا يلا عندنا 1300 هي مشات ب 105، بقى عندنا 700 ناخذها من 5000 باش ب 108. هذه هي هكا تخدم الفيفو. شحال تيبقى عندنا في ستوك؟ 4300 باش ب 108. لقاش 105 راه مشات كامله. ندوز عاوتاني لو 26. لو 26 عندنا واحد بون سورتي في 1500. عاوتاني غنخرجو ب 1500. عندنا 4300 ب 108. دونك 1500 نقصوها من 4300 تبقى علينا 2800. هاد 1500 باش نخرجوها ب 108 اللي عندنا في الستوك. هادشي اللي بقى عندنا في الستوك. بقى عندنا 4300 باش الثمن ديال 108. دونك 1500 غادي نخرجوها باش الثمن ديال 108. 1500 ناقص 4300 تعطينا 2800 بالثمن ديال 108. عاوتاني عندنا في 26 بون دونطري دخلنا واحد 3000 ارتيكل. هاد 3000 ارتيكل بشحال دخل 112. هاي بون دونطري 3000 في 112 تعطينا 336000. يعني في الستوك اش يوقع؟ تيوقع الارتيكل الاول 2800 ب 108 واحد الثمن ديالو بوحدو، و الارتيكل 3000 الارتيكل الجديده ب 112 بوحدها حتى هي. تنجمعوش لي زارتيكل كل واحد بوحدو باش اللي كان عندنا شي صورتي اخرى. مثال نقولوا في مثال واحد لو 36 نزيد واحد اكزومبل عاوتاني. اللي كان عندنا واحد 36 واحد صورتي ديال 3000 ارتيكل. دونك اش نديرو؟ 3000 غنحيدو 2800 ب 108 نحيدوها، غتبقى لنا 200 نقصوها من 3000 غتبقى عندنا 2800 ب 112. دونك هاد 200 باش نخرجوها ب 112. 2800 نخرجوها ب 108 و 200 نخرجوها ب 112. هكا تخدم لا ميثود فيفو، راه ساهله. دونك باش تفهموها، دونك مابقاش تخلطوا لي كونتيتي اللي شريتو مع اللي كاين في ستوك، كل واحد والثمن ديالو، ماشي بحال لا ميثود كميب. دونك فيفو كل كونتيتي تبقى بوحدها الثمن ديالها، والاول اللي تيكون عندنا في ستوك هو الاول خصنا نحسبو نخرجوه. لا كونتيتي اللي كاينه في ستوك هي الاول خصها تخرج. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.